خابين تعالوا ليها صدق، هذا مطعم الحجي مال النجف سادينه، طلع يذبح لحم مطايه يوكل بالوادم 4 مرات. خايبين حرام بالحرم ماكل من عنده هذا. ليش عمي هيك؟ الدور كل ما اكل منه واطلع يصير عندي حركة بالمخ. وي لهلي هنا شهرين اظل ادور فيوي واقعد ادور فيوي واقعد وظهري يظل يحكني واتصفن. ليش يا عمي هيك؟ والدوره حميد الاعرج ابو الناصريه خطار علينا، اهلا وسهلا، ويجيب ويبربد ويتكوم تكوم لحم. انا اخوك وانا اقول هذا اللحم غرو ثاري يذبح لي عيل صغير، وانا اقول لهم هذا عيل صغير، عيل تازه، حرام علي بالحرم، كنت احرم من ضلوعك. ليش يا عمي؟ ما تخافون الله؟ هنا اظل اتصفن، اهلي يصيحون وراي حيهم حيهم، اروح الودي هيك اطلع بالشارع امشي ما ادري بروحي. واللي والله يا عم اطلبكم اهل النجف، اطلبكم ثار. ليش عمي هيك؟